من قلب التام نعشن تلفيا خدمة ميموارنا نفهم غطاس لي ميموار تاخذ منا في لي شونتور يورانس تقبايلي ما يوديش تقبايلي قلت زين داك فلاسنا ما معتبر والناس ما يتمنقلا تما شرف خدام سليمان عزام الحسناوي سواء شتاقين اختار مكساب بالقدر هذا غنسى ايفان ديال وقت لينس جينيراسيون 70 بقى عندها لا نوفال فايغ بقدر مكسا ذا شنايس تقبايلي لاصليس ناس جناد إيلول أسن 4 يونيو أسكواس 54 ديك تدار ثميرة يتكن غير غيوان تيميزار ورادي يلحق 6 يسكواس ديال العمريس تقوج تواشولتيس غير تمدينة بليدة يروح غير الجزائر ثماناخ عندها يكمل ثغورينس غف توسنان تفرماتوك ديك السداويت ومقارن لافاك سونترال سقمي مزي دونيت تيكراس يغالن نتساسق تماس يلديد ثيورا يتزورين. Il y avait تفليون 2 لتر الحليب كاكي زيك تاوين ديك سنت ليسونس ينادو با نقزديت لما خدمه كاكي اسمين تنقيز مزاوج تا بواطني تاع تفليون يخدم سي مسمارن تاع الويح تخدم الخيوط تسنتير وبعد كنا طفق دربو كانت هادي هادي تغني هادي تسنتير بالقسم من غادي كتركوف ومن بعد يتغني يعني 3 يدنا يناد والله ترى كي خدمه سيدي كي تفليون د ليسونس مس سينا داوي خدينا العاليه وبليديين وحملنا ري القبايل كنا من تروحوا سازني قال لا كون نهضر صراف ما انا داخل بخمس قبايلي خالتي يا قدي جا لا مارك دونيتي وتوالا غميد سمين تروح يظهر ما نامش طوح يباس تكشف وتمام قرط وغاري سبع سنين ظل داك كي ثبور تروح خالتي يا كي غناخذ مساكه مالك نيسك ما غير باسقينو اسم كي نتاغانا غدور داك غوري جابي 5 يمكن كني ناصيصو خدمي داك القهوتي تديك مني الا تاغد نعسي ثاغك ما غاقب مني صافي كي غادي الحالي ما كني زوجه نصيغ يا نكس غاد غرا دايما تشي عندي لاكول دي فراتين يباس يبوظ نيسيني بذا روح هاد سنين بديت تزوج تفكر حنا كاوينا الحبس وني بغاها اثر مليح ماجين 12 جافي مون سيرتيفيكا ديتود من الباك الدوره اسمي زوجه غير بغاها صفر داش تنير وميقار ينسي بابا ديما يشنات وفوي غير كان زوج غير مولاني ومزير وتمني دي غنتي كتبدا 13 سنه تنقرانت في الليل بصح كينيك اثر نديس مليح بس كونيتي تري بروش كاين دير دويره ومن بعد نروح على لا بوينت 26 سبتمبر 70 دير لو 13 ديسمبر 70 تسليت نروح عقد من بعد لو 6 جوان 71 على لا بوينت مكسان صنف دوك سكواس 1970 هذه راديو من الجزائر كنت يخدم دي راديو تيسنات كاين اللي دي راديو تيس 3 على شون 3 يتصدغورنا بن عكنون عندي شنو عطاس دينا بن عكنون اكو ين المدن حتى لا يخدم دوك نزقوم سيتي ان تري بون كوميديان راديوفونيك يخدم عطاس اكو عمرو يعقوب اكو محمد السعيد عيد حمد مكسان سولنا سخيلا مي ساعة غشت elle avait de bonnes intonations elle avait un timbre radiophonique سيرو مسرحياته شيخ نور الدين تاع رحمه ربي دي جي يسيك خدم الاذاعه سميه قبل هذه تاع رحمه ربي انت غادي بريزونتي ني تيبونا الاذاعه
اسمي يبدا يخدم لي سكتش الاذاعه، يخدم الروايات، ندير نوفاني نتا سي اسماعيل صباح الزيك دينا كني غادا هكر يروح الحال يا كامل مسكين ولي قال انا انت ديك كتب هذا مغارتا كينو حصاد اسيني كتني ضيدا الكزويني دي تاويني صرديين يمكن تشمو تاكي الكتبايه كينو كدي صرديين هداوي يخدم الروايات يتغني les acteurs des premiers rôles et la tenue des seconds rôles, surtout dans la troupe qui était montée par Mohamed Saïd Ait Ahmed, qui était metteur en scène radiophonique. Daït Kamarish, Tkar Kinifikouet, là Fatima Ouhachi, il a Rav Hassam, Lounas Kishi, Saïd Marish. الله يرحمها ترحم ربي لا دور شونتي اي توث ديال بوغا ما تلحق تخدم كما لا طفل غضا كي كوزين تاليان تدربك الغضا تقيمه كي جوغ تطبيل كان كي غاردنا تشطحن لا دور شونتي صغار يمكن نقز لا يغيتي صا كيما تسفروي تقيمه كي دقيقه مداوي سفرو شتيرات زيك مرا نحكو تيموشوها ما تحكون يماثل تيموشوها كما شاهوتني ستيلي اون سيرتين ميوزيك مرا ضحكونت فلونجا فواغزن في التريل مرا تروح تيليق الغابه تشنو لا زارني وين يقلن يغرا شويه لا ميوزيك يزمر يخدم دي زارونجمون ثني قاعد اي تو et surtout avec l'entrée de la musique moderne, c'est là une certaine symbiose, un certain mariage parfait. إمسلاين نتموشوها أكد لا ميوزيك surtout avec la musique يخدم مكسع بالقدر أسنرنو شاغشت يسعى une voix adaptée أروين يخدم. Elle est vraiment adaptée حلاوث حنينث يون مرز ضحكو يماس مرز دي proche de la maman يسعى une certaine affection يسعى الحنان تفقد دي فاغشتيس رنو اين سوا شي يومن نتا جينيرالمون يستخدم لا غام دو ري ماجور لا بلوبار توغيت كتوغاشيس يشنوهنت دون لا غام دو ري ماجور يقلان ريلاتيف à la gamme de si mineur dans la gamme mineure c'est une gamme يقلان حلاوث كرا تغشطات تصلف dans la gamme نير tu sens des sonorités douces, des douceurs. Les chanteurs. خير الشيخ نور الدين تيخدم لي بارول تكوال. La musique c'est toujours comme ça, mais les paroles الشيخ نور الدين محشربين. أنا كنت نتا تيخدم ديال لي بارول يكتب. ديجا يما تفكيت خير لسه. وراسو تاغوش قراس سماغاس تودرين دي دولار. فكي غاسفروني عمرو يعقوب كثيغار كضيف الرئيس. إنا يسمك سا وكذا سفرو يقرزن مليح اسمك ثايد ثوذرين اسمك ثايد دوران نسيد مكان لاصل النار دينا بقدر مكسا يخدمس الموسيقى إلا بالقدر الله يرحم ربي يدير جمال علام لي زابغانيس كوم يعني مودرن لو شو مودرن إلا رزقي بارودي لو باتور إزري إبراهيم الله يرحمه نسيت يخدم لا ميوزيك يسوفر 33 tournées, c'est vrai, c'est مزوارو. Il a لونجا, il a أهو, il a رزاز زيزوار وقيلا, يثفسوث, قرصون, تفوت مرحبا يسمى تفسوث, الهوم السيد مرنزو. نشنو في مازيغ, c'était un militant de la cause amazigh, c'était un chanteur engagé. Les Alain Sidika, ou les Alain Dithidou. Il avait de l'anticipation avec ça. Il était visionnaire. Comment il a eu l'éveil à chanter sa culture et son identité, justement parce qu'il était confiné dans un milieu arabophone. On me dit, moi je suis comme ça, mais finalement je ne suis pas comme ça. Moi je suis africain, je suis berbère et j'ai ma propre culture et mon identité, je dois la défendre. Et comment la défendre si ce n'est la mettre en valeur à travers l'art, le chant et surtout la comédie, le théâtre. Le théâtre est un éveil de conscience. Le théâtre est un outil de conscientisation
Massinissa représente le modèle représentatif de notre identité nationale. يعني كنا تولد في كيس يعني خلق عادة في كيس ربي وتلفهمة يحمل ثمورتيس يتغيري مي ولا كقربي وهضر نصارى تاع عقب في السنة ذاك كي خنشو سنيني هضر القبايليت كنا اوني تري بروش ونسعى الكانون بصح ذاك كي ذكير هدا سبولاتاي هدا مدوري كل هادي تقصير صرا كيطار غنتغني نصغرت نطبل. C'est le bonhomme qui a fait de la recherche que la musique, c'est pas un littéraire. Il a vu de l'avance, il a vu beaucoup d'avance par rapport à notre société. En 1978, il paraît que 20e la rue de Bagnoulia. Ça s'appelle Café des artistes. C'est toujours ordinaire. Soit c'est Dixine, soit c'est de Dieu تقشيشت. كتبنا كذا إسفرايا السقبالي. Le jour le plus triste, ميدنان هذا يروح على فرنسا. Comment je vais me retrouver? عبد القادر مكسا كيما ابري شي تقولوا غير مكسا كي جي فيون لوي ان موديل انت شفت ان شوفو لون هكاكي ساني تري على مود هادي سير ذا قاروي ساكني خافي الشتوى هادي خدمه تاع فولارت هادي خدمه توربيون حسيت يسعى سيني سالبو مسكين هادي رسيون ويضا تيسيرت واش الحديد وسني هادي ساس دون طرحيس هادي تصفلات كونيت في حدث ما هي يرسل الحوايج سنض مينيستر يعني كنا تصور كي جهد مسكين باش يبض يعني وين داك اللي بغا سمي قبل هادي مثينا دا خدمه ان 33 تون كلمي سي 20 هذه الليس حملوا اكتي لي شونسون مكسا اكتو غاشيس سون دي فالور انتيليكتويل كولتوريل انكومبارابل مي السياسات جليت cette quête c'est Sahara, c'est une quête de soi, un retour vers nous-mêmes. لانت كراتوغاس عند الزدوة لا كادونس والهارموني منسل يتوغاشني نسمكتي دانوفان نسمكتي بوب ديلان كذاكين يشنون عند فكا ثمور تنسن لو تيغوار الى يفدونك دين المدن سي زامي سيتي دي étudiants et lui aussi c'en était un. Il y avait l'effervescence culturelle berbère mais ça يتسد يقار تمازيغ تورد المولود دينا تمسلايه في ذي السنه. On était à la recherche de notre identité. On voulait casser l'oppression qui pesait sur nous. Un personnage très difficile à cerner. يعار تعقل ضني ود مكسا. يمكي قوار. C'était le contexte de l'époque. On avait toujours quelque chose à cacher. Pour nous-mêmes d'abord. Et pour les autres aussi. Il était beaucoup plus pensif. Mais ça incarnait toute sa sérénité par rapport à ce qu'il faisait. ثيموشوها يزلان يذورار ثوذرين يذلس امزروي اشتاقي لنا كو دي مكسا ايمي الا يلحون اكو العباد يمسناون كوانشتا الا يدير الا بن محمد إلى مزيان رشيد تجمع في مزيغ نيمولا نور الدين شنود مجاهد حميد نصليان يمونان المزيناكي بوينت الحاجة ثمينوس الحاجة تجديد المودرنité une touche moderne mais tout en gardant l'authenticité de l'harmonie de la musique et ils ont actualisé l'histoire et le terroir à travers leur musique. C'est comme ça et qu'un يتعدى يتليسان تموت الجزائر كيتعدى يتليسان لافريك ايه سوا كاين اختار سنتلاقين في شنان كتاب عبد القادر نخمس تصلت نسنتلك تصلت نغاني تفدير اللي تم فيه شنان كتاب عبد القادر اكو تمسليت يستخدم ام كيستخدم تمسليت ديك السفرانينس نفقد غير لا كونكلوزيون كونكوا يبيد ثوت اللي تم فيه ديبي نفوتنا في السن حريشن شنا في ثمتين اكو شنا في تماكيت شنا في ثمتين يبيد غا فانساين يبيد غا في العوايد يبيد غا في ثوذرت نيالاس يبيد غا في الغرفه امديان يبيد غا في تمشوها كذا ليميت يبيد ليميت انزار لو ديو دو لا بيلفي يبيد غا في تمشوها زرقوم يبيد غا في تفونستي وجيلن يبيد غا في الوقت كيفدلن عندها سيقار يقول ذاك ان تزريت عندك نويد يسفرون
ديجا الوقت اللي ديجا يولا باللي الحال يبدل الحال بارابور لا جينيراسيون دي زوارن ام كتغنين ام كسفريين هاك لا جينيراسيون باهي لا انت يولا باللي لا جينيراسيون اللي تدون هذه يلو بدل مليح اما المقال حريشني انا ويسين غاف تماكي ديال لي زاني 70 تبان لا نوفال فاغ بويد بوكو بريس منو غاف تمازيغ تعرف الانسان مازيغ صعب القدر يقلا ندوني حمد تثريتيس يسزرب باللي اقرود نغا مثلا نغا ثمطوط نغا ركاز الا قد يزولق بتمسلايت ني يماس ني لاس تيلم هذا تيسين تيكتب فكان هذه نو ارثيض فايقين بسبب القدر دي انت ولا باللي تصوح قاعد مسلايت قبايليت يختار هذا كنشنا ايوا كان يتسفقنا نشتاقينا اما هذا يساوي مثلا اما غادي يسلم هذا مزرويه تموت القبايل اما تيمشوا هانيه قاعد يحكون واحد الزيك كان لا شونسون بسبب القدر ناس بي اوريجينال اذا اشتاقينا تبدري يصوض يخدم هذا نخدم من الرويه خاطر يسخلط يخمم ميلونج لي تيماتيك قديمين بدا في سنه اللي قديما كم الدنيا غاف مزرويه غاف تمشوها غاف العوايد اشتاقينا يصوض يدي مثلا الموسيقى ني ذا لا ثرار يزديبي كم الدنيا صافي دير ميموراكينا فضغط في سني حريشن يسنتا لا كذو غني بكل ستيل ما نقول دغار الدوزيام شابيت غني بنت مدياش تيشنا بسبب القدر عندنا في ذاك جتم كيف كان انا سبي اوريجينال ولا شونسون مينيس ما السلط هذه النفس المخيم ما كاين استعفاء اشكو اما ذا مغارمه ديال المزرين اما ذا تم غارمه تقشيش مشطوح السلط اللي يفهم يستخدم تمسريت تفسست مليح شو هذا المعنى ساكن ولا ما يعشر ذاكينا السن وقيل احنا بلي داون بعد بلي احنا في الجزائر من بعد سنه 17 سنه نروح على فرنسا هذا يدير اتصي كاع عشر الغربه ولا تدارتيس انشتاقي بيان سور وفي قرعه وكان هذه السن اما دام زروي تمورتيس اما العوايد تمورتيس شطو حاجه خما كيسا كيزا في كلمه